سامعين بقى صوت القرمشة الجامد ده؟ النهاردة هقول لكم على العجينة المظبوطة جدا للسمبوسة. هنبطل نشتريها من بره نهائي. شايفين الطراوة بتاعت الورقة بتاعت السمبوسة جامدة جدا. من النهاردة خلاص اوعدكم ان انتوا هتبطلوا تشتروها تاني من بره ابدا. بصوا الطراوة، شايفين التحفة تحفة. عملنا 30 واحدة من السمبوسة بتكلفة بسيطة جدا، وهقول لكم على الاخطاء اللي وقعت فيها علشان انتوا كمان ما تكررهاش. يلا بسم الله. اول حاجة معانا كوبايتين من الدقيق، هننزل عليهم بنص معلقة صغيرة من الملح ومعلقة كبيرة من الزيت. بس هي دي كل مكونات السمبوسة، انتوا متخيلين؟ وهنجيب بقى نص كوباية مية. انا هاخد نصين كوباية مية، بس النص التاني مش هاخده كله، هاخد نصه. يعني دي تقريبا بالظبط كوباية لربع من المية، لحد ما تلاقي العجينة لمت معاكي وفي نفس الوقت طرية. يعني انا هوريكم ملمس العجينة وانتوا تقيموها بايديكم. انا هنا عاملاه في العجين، ممكن تعجنوه بايديكم، مفيش اي مشكله خالص. شايفين بقى قوام العجينه لما ومش بتلزق وفي نفس الوقت طريه جدا. هنحطها بقى في بوله وهنغطيها ونسيبها ترتاح من نص ساعه لساعه. بعد كده هنروح نجيبها وهنرش على الرخامه او القرمه اللي هنفرد عليها الدقيق. بص العجينه بعد ما ارتاحت بقت تحفه. وبعدين هنفرد العجينة على شكل اسطواني كده ونلمها، وبعدين هنبدأ نقطع العجينة قطع صغيرة متساوية كلهم قد بعض. يعني دي تقريبا من 80 ل 90 جرام. هنكور كل واحدة كده ونحطها على جنب زي ما احنا شايفين. وبعدين هنجيب واحدة واحدة وهنحط تحتيها دقيق وهنرش فوقيها برضو دقيق، ونبدأ نفرد بقى العجينة على شكل بيضاوي أو شكل مستطيل. بس لازم ناخد بالنا ان كلهم يكونوا قد بعض في الحجم. تمام زي ما احنا شايفين كده. انا الغلطة اللي وقعت فيها ان كان فيهم صغير شوية عن الباقي كده. تمام احنا فردنا 5 كور. هنعمل كل 5 مع بعض. تمام يعني لو انت عاملة كمية اكبر من اللي انا عاملاها ما تزوديش عن 5 مع بعض. هندهن بقى العجين بتاعنا من على الوش كده بالزيت، كلهم يدهنوا بالزيت زي ما احنا شايفين كده. وبعد كده هنجيب اول واحدة تحت خالص هنرش عليها دقيق، وبعد كده ناخد التانية عليها بس من الناحية اللي فيها الزيت برضو. شايفين علشان العجين مش قد بعضه ففي حروف طالعة. كل ما هتعمليهم قد بعض كل ما هتريحك اكتر في الفرد وفي التسوية، ومش هتهدري عجين. انا هنا هدرت عجين كتير جدا. وهنحط بقى زيت تاني من فوق وبعدين دقيق برضو عليه، وهنحط التانية على وشها اللي فيه الزيت زي ما احنا شايفين. يعني الناحيتين فوق وتحت يبقى فيهم زيت، ونحط دقيق ما بينهم زي ما احنا شايفين كده بالظبط قدامنا. تمام شايفين بقى انا هنا عندي واحدة طويلة وواحدة قصيرة، فده هدر معايا كتير جدا سمبوسة كده. هنحط برضو على الوش اللي فيه الزيت زي ما احنا قلنا، وندهن زيت من فوق ونحط دقيق ونحط التانية على الناحية اللي فيها الزيت لحد ما نخلص ال5 فوق بعض. منكترش عن 5. لو انتوا عاملين كمية اكبر هتعملوا 5 مع بعض. تمام وبعد كده نرش على الوش دقيق ونفرد بقى نفرد على شكل مستطيل على قد ما نقدر. بس نحاول ان احنا نفرد على قد الصينية اللي هنحطها وهنسوي فيها. هنجيب صينية بقى او صاج او اي حاجة على البوتاجاز على العين الكبيرة، بس هنوطي خالص وهنحط العجينة. انا هنا كانت العجينة اكبر من الصاج، دي برضو تاني غلطة انا غلطت فيها، ان العجينة بتاعتي كانت اكبر. كان المفروض ان انا اخد عجينة على قد الصاج بتاعي علشان ما اضطرش ان انا اقطعها نصين واسوي كل نص لوحده. الافضل ان احنا نعمل عجينة على قد الصينية او الصاج. تمام هنسيب بقى العجينة على كل ناحية من نص دقيقة لدقيقة حسب بقى سخونية ودرجة حرارة البوتاجاز بتاعي. بصوا شايفين العجينة بتصفر ازاي، لون العجين بيدخل من الفاتح للغامق كده. خلاص استوت معايا. شايفين بقى بدأت تفصل ازاي الطبقات عن بعضها. بصوا بقى عشان ما كنتش عاملة كله قد بعضه فهدرت كتير من الحروف علشان اسويها وعلشان اقدر اطلع الطبقات بتاعتي والسمبوسة بتاعتي. بس رغم ذلك ان انا مطلعه كميه حلوه جدا من السمبوسه. بقول لكم عامله لي 30 واحده او اكتر. بصوا بقى طالعه رقيقه وتحفه ازاي.
تحفة. شايفين الجمال؟ دول بقى اللي طلعوا معايا سلام من العجينة بتاعتي. فما شاء الله انتوا متخيلين لو انا بقى العجينة بتاعتي كانت مظبوطة من البداية، مقاساتها فوق بعضها، وكمان مقاسها كان مظبوط على الصينية، كان هيطلع معايا كمية محترمة جدا جدا من السمبوسة. بجد تحفة وسهلة جدا. وبعد كده هتبطلي تشتريها خالص من بره. شايفين الطراوة والجمال؟ تحفة. وكمان هتبقى طازة ومضمونة ونضيفة وكل حاجة. تعالوا بقى نعمل كده، نلف 2 كده 3 نجربهم. بصوا بنلف كده على اليمين وبعد كده ناخدها زي القرطاس، وبعد كده نبدأ نلف كده ونقفل بمية، نقفل بعجينة. بصوا كده العكس وبعد كده عكسها لحد ما تبقى قرطاس. ونحط بقى نحشي لحمة، نحشي جبنة، نحشي فراخ، نحشي سبانخ، اي حاجة. بصوا كده اخر واحدة نحطها. وبعدين شايفين اللفة دي؟ لفة السمبوسة المظبوطة. وبعد كده في الاخر نقفل باي حاجة، ممكن نقفل ببيضة، ممكن نقفل بمية، ممكن نقفل بعجينة، ونروح نحمرها بقى. بس انا هنا لقطة نزولها في الزيت ما تسجلتش. بصوا بقى شايفين التحفة والتحمير والفقاقيع اللي فيها اللي طالعة من التحمير؟ جامدة جدا بجد، ومقرمشة ومن جوه طرية زي الملبن. وبس كده خلاص، وباي باي.